أهلا وسهلا فيكم في قناة لولو كتشن. اليوم إن شاء الله بدي أعمل معاكم دجاج بالصلصة السوداء. الدجاج هذا كتير طيب ونكهته كتير قوية. عندي هون زيت زيتون، خل البلسمك، دبس الرمان، عندي صويا صوص، وعندي وارشستر صوص، وعصير ليمون، وطبعا ملح وفلفل اسود، ودجاج قطعته شرائح. اول شي بدي انزل المكونات جميعها على الصحن. هلا بعد ما نزلت جميع المكونات بدي احط ملح وفلفل اسود، وبدي اخلطهم كتير منيح. بنزل عليهم قطع الدجاج وبدي اتبلهم فيها لمدة 6 ساعات اقل اشي. هلا ضفت لها ملعقة من الباربكيو صوص وبدي اخلطها معها، وهلا اضفت لها معجون الثوم وبدي اخلطها معها. هلا عندي مقلة حميتها، ببلش انزل عليها قطع الدجاج. وهي هيك صارت جاهزة عنا وصفتنا، جربوها كتير رح تعجبكم. انا قدمتها جنب بطاطا ودجاج وشوربة. عليكم بألف عافية.